سلام، معكم حياة. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وتكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم البنات في فيديو جديدة. صحة رمضانكم، تصوموا ان شاء الله بالصحة والهنا وينعاد عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله. قولوا لي واش راهم داير فيكم. Déjà اليوم البنات 6 ايام، راكم تشوفوا اليامات كيف راهم يجريو، يعني لازم نغتنموهم احسن اغتنام البنات في العبادات اكثر من نقعدوا في الكوزينة ولا. قولوا لي وش حوالكم وش راهم داير فيكم. Sinon انايا الحمد لله كيما شفتوا البنات، directement هنايا للكوزينه باش نديروا الاطباق تاعنا تاع نهار اليوم ان شاء الله. راح ندير معكم المثوم والشوربه تاعي. اكيد البنات الشوربة كنت شاركتها معكم شحال من خطره، صدقوني تجينا بزاف بزاف بنينه. البنات كي تحبوا تنصبوا شحال من حاجة حطوهم كامل مع بعضهم ورحيو quantité كبيرة تاع بصله، هكا ما تقعديش ديري كل حاجة وحده. حطيت هنايا الطاجين تاعي والبرمه، درت فيهم السمن كما شفتوا. انايا الاطباق التقليدية كامل نحط فيهم السمن البنات. وحطيت اللحم تاعي وكنت رحيت زوج حبات تاع بصله كبار ومع فصوص تاع الثوم، وضفتهم هنايا كما راكم تشوفوا، شوية في المثوم وشوية في الشوربة. نبداو بالمثوم. واش نحتاجو في les épices البنات؟ نحتاجو غير ملح وفلفل الكحل وعود تاع قرفه، هذا مكان، يعني ما نحتاجوش les épices ولا لا لا، هذا واش نحتاجو. نخلطوهم مليح مع بعضهم ونخليهم يتقلاو. ودايما نوصيكم البنات لازم تقليو على نار تكون قليله. Voilà، ونروحوا للشربه. الشربه كنت درت راس الحانوت، زنجبيل كما راكم تشوفوا، فلفل الكحل وفلفل الاحمر الحار. طبعا هنايا درت الملح، تحبوا ديروا الحار ولا الحلو كيما بغيتو. وهنايا راح ندير شوية من توابل تاع الشوربة و الزعيتره والرند. انا دايما نحب نحطهم البنات، يعطيونا واحد البنه ما شاء الله. وكنت حطيت مغرف تاع الهريسه، راهي ما تصورت ليش برك. Voilà، نخلي كلش يتقلى في غرضو البنات، ونروح نسخن الماء. اكيد لازم نمرقو بالماء يكون سخون هكا باش تجينا الماكلة بنينه ويطيب لنا اللحم. نروحوا les boulettes تاع المثوم. عندي هنايا ال viande hachée كمية اللي تحبوها، حطيت فيها بيضة، ملح، فلفل الكحل وزوج مغارف تاع la chapelure. هذا واش نحتاجو فيه، راح يجينا طري ويجينا بزاف هايل البنات. Voilà كما راكم تشوفوا. وراح نبدا ندير les boulettes تاوعي كما تحبوا. هنايا تحبوهم كبار ولا صغار كيما تحبوا. كما راكم تشوفوا البنات المثوم ما كانش ما اسهل منه، ويجينا بزاف بنين ويجيكم واحد التعسيله فيه يا البنات هايل. قولوا لي نتوما واش طيبتوا، est-ce que راكم تنوعوا ولا لا لا. انا راني قيس قيس صراحة، ما رانيش نطيب دايما الماكلة كي تقعد لي ما نعاودش نطيب البنات، ما تفزدوش. كي تعود عندكم الماكلة كلوها، زيدوا معاها غير حاجة خفيفة، ولا اذا كانت quantité كبيرة ما تزيدوش منها، تربحي راحتك وتقعدي يعني مع الحوايج اللي تهمك. كيما نقولوا تقعدي مع العبادات تاوعك، تقعدي تقراي قرآن تاعك، تقعدي مع ولادك. وكيما على بالنا هاد الايامات راكم مع الامتحانات، يعني اللي ولادهم مع الامتحانات ربي يقدركم ان شاء الله. هنا كنت وجدت البوراك كيما شفتوا، ما شاركتش معكم الوصفة. ان شاء الله الخطرة الجاية اذا شفيت اني نعاود نشارك معكم الوصفة، يجيكم بزاف بنين. هنا من جهة واحدة اخرى كنت حطيت الكسرة تاعي تتعجن البنات. شوفوا صراحة انا ما دخلتش بكري الكوزينة البنات، ما نحبش ندخل بكري، لانه كل ما تدخلي بكري راح تقعدي ثم يعني سبحان الله، قد ما تدخلي تقولي دوك نخرج دوك نخرج، تقعدي ثم ديري هذه ديري هذه حتى يروح عليك الوقت. على بها ما نحبش ندخل الكوزينة بكري. Voilà هنايا بعد ما طاب لي اللحم تاع المثوم ضفت هنايا les boulettes تاوعي، ونضيف الحمص. راح نضيف له شوية تاع الماء سخون كما راكم تشوفوا، ونغطي عليه ونخليه يتعسل براحته. من جهة واحدة اخرى الشوربة ثاني، كان اللحم طابلي، ضفت له هنايا الفريك، راح نخليه يغلي شوية ونضيف له الطماطم ونخليه البنات يخثار. هذا ما كان تحبوا تزيدوا مع الاخر الفلفل كما بغيتوا. ويجيكم واحد البنه ما شاء الله. راكم تشوفوا البنات راني نطيب على نار قليله. هذه هي. ومن جهة واحدة اخرى البنات راح ندير معكم طاجين الحلو، وصفه سهلة. donc راه نحتاج كيله تاع السكر مع زوج كيلات تاع الماء، هذا مكان، وندير معهم عود تاع قرفه ومغرف تاع الزبدة، و normalement نحط معاهم نجمه الارض البنات. انا ينسى ما جابهاليش donc ما درتش. نخليهم يغليو البنات، كي يبداو يغليو نحسب لهم 10 دقائق، ونحط الفواكه الجافه تاعي اللي كنت اكيد حطيتهم في الماء سخون. دوك تشوفوا معايا، شوفوا هنايا الطاجين déjà راه ماشي طاجين، المثوم راه بدا يتعسل. شوفوا هنايا حطيت الفواكه الجافه وحدها، وحطيت العينة وحدها، لانه العينة تطلق الكحوليه البنات، ما تحطوهاش مع الاول، خليوها حتى الاخر، ما تطولش في الطياب، وزيد باش ما تطرطق لكمش وتطلق لكم الكحوليه. هنا حطيت المشماش مع الزبيب، ونخليه حتى يتعسل لي ويتنفخ البنات، ومن بعد نضيف واسمها، من بعد نضيف العينة كاخر شيء هي وشباح الصفراء. وكيما راكم تشوفوا ما يطولش معاكم كامل البنات، ويطيب لكم ويخرج لكم ما شاء الله. وشوفوا هنايا déjà c'est bon، راهي الشوربة تاعي طابت، جات واش نقول لكم واحد البنه ما شاء الله. وهنا راح نطيب الكسرة. حنايا البنات في رمضان دايما الكسرة يعني لازم تكون في طاولة الافطار. هنايا نطيب quantité ونقعد نحي غير بشوية. وكي خلصت اكيد رحت درت فيها البنات دوش خفيف، وجيت نلبس هاد la robe هكا باش نكون à l'aise كي نفطر وكي نوجد la table تاعي. اكيد شوفوا هنايا لبست هاد la robe، نسيت ما حليتهاش باش تشوفوها، تجيكم بزاف هايلة البنات. Style تاعها هكا رمضان، تاع رمضان ولا العيد، يعني كي تلبسيها تكوني مرتاحة. ولبست هنايا هذا هكا باش نكون à l'aise. راكم تعرفوا مع لوقيف بزاف راح يضركم رجليكم. وهاد الطابليه اللي كنتو شفتوها معايا بعد ما خلصت البنات، شكون اللي كيما انا البنات؟ شوفوا انا كي نكون نطيب اي حاجة تتخمج نغسلها، وكي نكمل خلاص نعاود نغسل la plaque تاعي هكا باش نكون à l'aise ورا الفطور. Voilà هنايا جاتكم مرهوفه، قالت لكم اني حابة ندير الفلو مع ماما، واش نقول لكم هبلتني. منين تشوفني راح ندخل الكوزينة تقول لي حتى انا ندخل معاك ونطيب معاك ونغسل الماعن. ربي يحفظها ان شاء الله ويحفظ لكم ولادكم، وربي يرزق كل محروم ان شاء الله يا ربي. هنايا راح ندير معاكم ال flan، واش نقول لكم لو كان نخليها ما تخرجليش من هنا. قولوا لي شو دايرين فيكم ولادكم، قولوا لي كيف راكم دايرين معاهم في وقت الامتحانات، كيف راكم توفقوا ما بين الطياب يعني والقرايتهم. راكم تشوفوا كيف ذهبت لي الهضرة. ربي يقدركم ان شاء الله. ماشي حاجة سهلة انك تقري ولادك ومن بعد تقعدي مع الدار ومن بعد طيبي ومع العبادات تاعكم، يعني حاجة ماهيش سهلة كامل. ربي يقدرنا ان شاء الله كامل، وربي يتقبل منا، هذا هو الصح. هنا كنت c'est bon درت ال flan خليته يبرد، ونروح نوجدو الطابله تاعنا. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا المثوم والطاجين الحلو بعد ما طابو كنت حمصت شوية تاع اللوز في شوية زبدة، حمصته وضفته من الفوق. وهذه هي الطاولة تاعنا حبوباتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. الماكلة خرجت ما شاء الله، بقى غير نسربي الشوربة، هذا مكان. والى هنا نكون خلصنا على فيديو تاعنا حبوباتي، ما بقى لي نقول لكم بقاو على خير، والى الملتقى بحول الله. السلام عليكم.